أهلا بكم مع أخبار النادي الأهلي اليوم. خبرنا الأول: الصحافة المغربية تعلنها أشرف داري للأهلي لمدة 4 سنوات. أكدت الصحافة المغربية على أن أشرف داري سينتقل للنادي الأهلي خلال الساعات القادمة ويوقع العقد لمدة 4 سنوات وليس 3 سنوات، مؤكدين على أن اللاعب المغربي سيصبح لاعبا في صفوف النادي الأهلي بدءا من الموسم الجديد. خبرنا الثاني: الصحافة المغربية تعلنها الوداد يتسبب في تسهيل انتقال أشرف داري إلى النادي الأهلي. أكدت الصحافة المغربية على أن الوداد سهل من عملية تعاقد النادي الأهلي مع أشرف داري، لأن الوداد لم يكن جدا في المفاوضات مع استاد بريست الفرنسي للحصول على خدمات أشرف داري. مؤكدين في الصحافة المغربية على أن الوداد لم يقدم العرض المالي الجيد الذي يجعل أشرف داري ويجعل النادي الفرنسي يناقشون هذا العرض ويشوفوا من الوارد يروحوا له ولا لا، لأن عرض النادي الأهلي المصري كان أضعاف اللي قدمه نادي الوداد لضم داري. خبرنا الثالث: رئيس الإسماعيلي يتحدث عن إمكانية رحيل عبد الرحمن مجدي عن الدراويش. قال رئيس الإسماعيلي: لم يحدث، وإن احنا بعنا عبد الرحمن مجدي إلى نادي بيراميدز. كل ما يقال بشأن بيراميدز قدم عرض بالدولار لضم عبد الرحمن مجدي كلام غير صحيح. خبرنا الرابع: رئيس الإسماعيلي يكشف عن هل ينتقل إياد العسقلاني للنادي الأهلي. قال رئيس الإسماعيلي: إياد العسقلاني ليس قريب من الانتقال للنادي الأهلي، لأنه يرغب في مواصلة رحلة الاحتراف في أوروبا. العسقلاني رفض الانتقال إلى النادي الأهلي في الميركاتو الحالي. خبرنا الخامس: رئيس الإسماعيلي يكشف عن ما حدث بينه وبين الخطيب. قال رئيس الإسماعيلي: المكالمة اللي جرت بيني وبين الخطيب كانت تخص مستقبل الدوري في الموسم القادم، ولم نتناقش في أي صفقات.